السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جديد، يوم سعيد مليان عليكم بالصحة والهنا والرضا إن شاء الله. لو عندك بنت خليها هي أميرة ببيتك. لو ربنا رزقك ببنت خليك أنت الحضن والدفى ليها. ما تقولش إنها بنت أكسر لها ضلع ويطلع لها 24. الكلام ده له في الدين وله في السنة ولا في أي حاجة. الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام كانت معاملته للسيدة فاطمة معاملة يعني لو اتكتبت في كتب مش هنقدر ان احنا نوفي بحقها. فهو كان الاب وكان كل حاجه ليها بالنسبه لها. معاملته للسيده فاطمه رضي الله عنها وارضاها كانت يعني السيده فاطمه لما همس في اذنها وقال لها ان هو قرب ان هو هيموت فبكت او زعلت، ولما قرب عليها تاني وقال لها ستلحقي بي يا فاطمه ففرحت فرح شديد. هو ده الحب، هو ده الحب اللي بين البنت وبين ابوها. ابهات كتير بتقسى على اولادها جدا، ابهات كتير بتقسى على بناتها. ابهات كتير شايفه ان البنت لما كسر لها ضلع يطلع لها 24، وانه حاجات كتير في تقاليد كتير تلاقيها عندنا في معتقداتنا وفي حياتنا غريبه جدا. وان البنت لازم يكون عليها شده، وان البنت لازم تبقى اشد عليها، وان الحاجات دي كلها ما كانتش في حياه رسولك الكريم صلى الله عليه وسلم. كان حبه للسيده فاطمه رضي الله عنه وارضاها يكتب فيها كتب. حبه للسيده فاطمه رضي الله عنها وارضاها كانت لما الواحد بيقعد يسمع عن معامله الرسول لابنته فاطمه فعلا بنحس ان احنا مقصرين مع بناتنا، ان احنا مقصرين في حياتنا. ولذلك تبص تلاقي ان في بنات كتير اللي ما بتلاقيش الحنيه في ابوها، وما بتلاقيش الحنيه مع امها، ما بتلاقيش الحنيه في بيتها، بتدور على الحنيه بره في اي حاجه، لان انت ما مليتهاش حنيه، انت ما وصفتهاش ولا اديتها من الحنيه. يا جماعه البنت كائن جميل، البنت كائن سبحان الله ربنا خلقه يمكن كائن عطوف، كائن حلو. كل ما تديله، كل ما تسقيه من حبك، كل ما هيثمر ثمرة حلوة. البنت كل ما ابوها بيدلعها وبيهننها وبيطبطب عليها وبيجيب لها كل حاجة هي بتحبها، ده ما اسموش دلع هيبوظ، ده اسمه حب هيضلل وهيعشش. هتبص تلاقي البنت قدر حبها لابوها لا يتوصف، وهتفضل طول عمرها تقول ابويا ابويا ابويا. يعني اللي انا عايزه اقوله ان البنت في بيت ابوها هي ملكه، هي اميره، هي لازم تذوق كل انواع الدلع. مش بقول الدلع اللي يخيب، لا انا بقول الدلع يعني ان انا اسقيها حب واسقيها حياه كريمه، وان انا ارفق بيها، وان انا اعلمها تعليم دينها، ازاي المراه الصالحه وازاي الست الصالحه تكون في بيتها وبيت جوزها. البنت هي أميرتك، هي حبك، هي حياتك. الولد مهما اديته من حب ومهما اديته من حنان، فالبنت بتبقى محتاجة أكتر وأكتر، لأن هي سبحان الله هي طبعها طبع الحنان. أوصيكم ونفسي وتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.